عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، وقاكم ان شاء الله بالفيديو في احوال جيده. المهم البنات، هذا القميص غنخدموا معكم ان شاء الله بعد ما نبلت ليه هذيك الفي ديالو. خديت كروشي النمره 12 والحرير مبروم على 4 الشعرات. بعد ما عقدته هنايا غناخذ واحد الغرزه تاع الحشو نعاود نثبتو بها مزيان، وغندير سلسله وغنجيب الطرف الثاني باش بلا ما نطولوا عليكم الفيديو بزاف. نجيو مباشره من هذا القنت نديرو فيها حتى هي غرزه حشو باش نلاقيو الطرفين، حيت هذا القميص محلول كامل حتى لتحت ماشي غير نص طوق، حنا غنخدموا ليه غير نص طوق. من بعد نديرو الملاقيه لتحت، ندير غرزه حشو الاولى وغنطلع الثانيه الثالثه بمثابه عمود. هاد الغرز راه بمثابه سلاسل اللي كنديرو ملي كنخدموا غير في البلايك. نكحز شي شويه باش تبان لكم مزيان. نقلبوا الخدمه. بالنسبه للبنات اللي بغاو يخدموا البلايك، هاد 3 الغرز اللي كنخدم انا في الثوب راه تديروهم سلاسل وتدوروا وتخدموا عادي. غديروا من بعد في الاول هذيك الحلقه السحريه وتخدموا على 3 الاعمده. اللي نخدم دابا 1 2 3 ديال اعمده. اولا تقدروا تخدموا غير 2. شوفوا نتوما على شحال بغيتو تبداو. انا هنا خليت غير 2. غادي ندير غرزه حشو الاولى الثانيه الثالثه. غندور العمل ديالي، غنجي لهاد الفراغ هذا غادي نخدم فيه 2 ديال الاعمده هادو ديال الزياده، وغنخدم في هذا العمود ونخدم في العمود الثاني عمود، ونخدم في هذا الفراغ 2 ديال الاعمده هادو ديال الزياده. غادي نضربو في الثوب طلعوا 3 سلاسل، وغندور العمل ديالي كذلك. غادي نخدمو في هذا الفراغ هذا 2 ديال 2 اعمده عفوا، وغادي نخدم في العمود عمود. كل عمود في هاد الوسطانيين غنخدمو فوق منه عمود. العمود الاخير نخدمو فوق منه عمود. الفراغ نخدمو فيه 2 اعمده. نشدو في الثوب 1 2 3، ندورو العمل ديالنا، نديرو زياده في هذا المكان 2 اعمده. ندير البنات غير بدايه ديال الكوزه، ونخدم فوق العمود عمود. غادي نخدم البنات شويه. هانتوما البنات في هذا الصف هذا خدمنا الصف الاول الثاني الثالث هذا الرابع، خدمت فيه 6 ديال الاعمده. هنا غادي نبداو الكوزه ديالنا. درت سلسله 1 2 غنضرب في العمود الثالث، غندير العمود الثاني الثالث الرابع، وغادي نزيد 2 هنايا ديال الزياده هو الخامس العمود السادس.
يعني البنات في جنب الكوزه غادي يجيو 6 الاعمده هنا ويجيونا 6 في الطرف الاخر. غادي نشدو في الثوب 3 الغرز، غنقلب العمل وغادي ندير ثاني هنا 2 ديال الاعمده ديال الزياده، وغنخدم في كل عمود خصنا يبقاو عندنا ديما 6 في الجانب ديال الكوزه. 4 5 6. غندير سلسله وغنجي نخدم في هذا المكان هذا 2 اعمده وغنغلفهم ب2 ديال الاعمده، كنخرجوهمش، ندير واحد السلسله نفوت 1 2 نضرب في الثالث، العمود الاول الثاني الثالث الرابع فوق العمود والخامس في هذا الفراغ هذا والسادس. يجيو 6 لما يجيونا في جنب الكوزه 6 هنا و6 هنا 2 4 6. نشدو في الثوب 3 ديال الغرز ديال الحشو وغنقلبو العمل ديالنا، نديرو 2 اعمده ديما ب2 اعمده حتى كنحبسو الزياده. غنخدم هاد الاعمده 1 2 3 4 يعني بالجوج تاع الاول هما 6. دير سلسله وغنجي لهاد الفراغ هذا نخدم فيه 2 اعمده ونغلفهم 2 اعمده، ما كنخرجوهمش كاملين حتى كنكملو، كنخرجوهم دقه واحده. نديرو 1 2 كندورو الخيط ديال الكروشيه وكنرجعو مورا دوك الاعمده وكنجرو المره الاولى المره الثانيه اولا ديرو حتى 3 الا بغيتو 3 تقدروا ديروا 3 مرات. نديرو واحد السلسله ونخدم في العمود الثالث. هما البنات بحال هكا تنرجع لكم. هانتوما البنات من بعد ما خدمت هاد الاعمده المغلفه هنايا، المهم ديما 6 يبقاو في الجوانب، درت واحد السلسله غنجي لهاد الفراغ هذا غادي نخدم فيه 2 ديال الاعمده. هاد الاعمده البنات ما غاديش نغلفهم حيت انا بغيت الاعمده المغلفه يجيو غير في الجناب ديال الكوزه والوسط ديالها يبقى سامبل. نغلف غير هاد الجوانب سلسله وغنخدم، غنبقى بحال هكا البنات تنخدم القياس ديال الكوزه صافي، وغادي نبدا نسد فيها ان شاء الله ونوريكم الخدمه اللي غندير من بعد. باقينا في الزياده باش ما نطولش الفيديو. ها نتوما البنات كما كتشوفوا معايا درت الاعمده المغلفه في الجناب وخدمت الوسط عادي غير بالاعمده، وبقاو في هاد الجوانب 6 الاعمده وفي هاد الجوانب 6 الاعمده. دابا دا هو القياس اللي غادي ندير في هاد الكوزه. غادي نقاد الجوانب ديالها نقطع داكشي اللي غنقطع ونبل ونخدم معكم متى باقا. هانتوما البنات بعد ما قطعت هاد الفي هذا وكففت الثوب ديالي غادي نحبسو دابا ديك الزياده، غنخدم فوق العمود
عمود، وغنخدم العمود الثاني، وغندير واحد السلسله، وغادي نمشي نخدم في العمود الثالث. ستة الاعمده كنخدمهمش كاملين، كنخدم جوج في الاول وجوج في الاخير هنا، وغادي نخدم هنا جوج اعمده، غندير سلسله، وغادي نبدا نجمع في هاد الكوزه هادي. ندير واحد، جوج، وغنغلف كما العاده بجوج. الا درتو جوج كملوا بجوج، الا بديتوهم بثلاثه راه غتكملوا ثلاثه ديال الاعمده. واحد، جوج، ثلاثه. غادي ندير هنا عمود فوق عمود، وغنخدم هنا جوج اعمده كما كتشوفوا معايا البنات، وغنخدم هنا فوق عمود، وغندير سلسله في العمود الاول الثاني، نخدم في الثالث كما درنا في الجهه الاولى كنديرو في الجهه الثانيه. غنشد في الثوب 3 ديال الغرز ديال الحشو، كندورو العمل هانتوما البنات. من بعد كنخدم العمود الاول فوق العمود، والعمود الثاني فوق العمود الثاني. كنجي لهاد الفراغ اللي كونت قبل هذا البنات غادي نخدمو فيه القرميط، ونديرو العمود الاول وندير العمود الثاني، وغادي نخدم هاد الاعمده عادي، كل عمود فوق منه عمود، وحنا كنجمعو في الكوزه اللي عندنا في الوسط. وهذوك الجوانب اللي في الجناب غادي نبقاو طالعين معاهم بهذيك القرميط حتى كنكملوا الخدمه ديالنا. نديرو سلسله، وغنجي لهذا المكان ونخدم فيه جوج ديال الاعمده ونغلفهم بحال هكا. ندير سلسله في العمود الاول الثاني، نضرب في الثالث، ندير سلسله، وغادي نخدم هنا جوج اعمده ونغلفهم. نديرو غرزه حشو، وغنجيو لهذا المكان نخدمو فيه جوج ديال الاعمده، وغنخدم نفس الطريقه ديال هنا ونرجع باش ما نطولش الفيديو كثر. دابا البنات من بعد ما كملنا ديك السطر غادي نعاودو نخدمو هنا جوج اعمده بحال هكا. غندور الخيط على الكروشي وغنجي تحت هاد الاعمده وغادي ندير عمود، كنرخفو شي شويه باش يتغلفوا لينا جوج، ثلاثه باش كنغلف باش تغلف ليا مزيان، كتجي بحال القرميطه بحال هكا.
وغادي نجي لهاد العمود نخدمو، نخدم هاد الاعمده ونفس الطريقه غنديرها في اتجاه الاخر. وحنا كنسدو في هاد الكوزه كمل معكم البنات غير هاد الكوزه باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف، حيت بديتها من البدايه وانا غادا وكنختصر فيها. نديرو لنا سلسله وغنجي من هاد المكان وغنديرو فيه جوج اعمده وغنغلفهم بجوج اعمده، وغنجي لهاد المكان حتى هو الفراغ نديرو فيه جوج اعمده وغادي نخدم حتى نوصل لهادو غنغلفهم كما درت لهاد المكان هذا. هانتوما البنات من بعد ما خدمت هاد جوج اعمده ديال الجوانب هادو كيبقاو ديما البنات كيتخدموا هاد الجوج، غندير سلسله وغادي نفوت هاد 3 ديال الاعمده باش نكون تماك واحد الفراغ. غنمشي نضرب ديريكت في العمود وغنخدم الاعمده ديالي، ونفس الطريقه غادي نخدمها تاني. منين نرجع غادي نعمر عليها بجوج اعمده ومن بعد غنغلفها ب3 نفس الطريقه اللي درت في الاولى وغادي نديروها في الثانيه. هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا الرشمه ديالنا كيفاش غادا، الكوزه المغلفه من الجناب والوسط ديالها عامر، وفي الجوانب ديالها غطلع لها قرميطه من هنا وقرميطه في الجانب الاخر. نتمنى ان شاء الله نكون الفيديو فادكم وتستافدوا منه. ومني غنكملوا ان شاء الله غادي نصور لكم تشوفوا كيفاش جا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.